بسم الله الرحمن الرحيم. في محاضرة الليلة بنناقش حالة جديدة من حالات الكيس هيستوريز. زي ما تعودنا في الحلقتين السابقين ان احنا بنناقش برزنتيشن لوان بيشنت، وبعدين بنعمل ديسكشن تو هاو تو ريتش diagnosis. ديت اللي بنقول عليها كلينيكال كيس سيناريو ديسكشن اند اكسبلانيشن. والنهارده زي ما قلنا الاوتلاين كالمعتاد بيكون الكيس بريزنتيشن في البدايه، وبعدين بنشرح الابروتش تو diagnosis ان جنرال، وبعدين هاو تو ابلاي ذيس ابروتش للبريزنتد كيس. دي كيس نمبر 3. الهيستوري بتاعنا عباره عن الكومبلينت والبريزنت هيستوري. 19 years old boy has a history of repeated chest infection. The last attack was 2 months ago, and Pseudomonas aeruginosa was isolated from the sputum at the time of admission to hospital. He is still coughing up sputum. The report has come back from the microbiology laboratory showing that there is a scanty growth of Pseudomonas on culture of the sputum. يعني even after 2 months of infection, still there is Pseudomonas in the sputum. The past history of this patient, he had problem with cough and sputum production in the first 2 years of life and was labeled as bronchitic. الهيستوري بادي من عند سنتين 2. Over the next 14 years he was often chesty، زي ما بنقول عنده مشكلة في الصدر على طول. He has spent 4 to 5 weeks a year away from school. Over the past 2 years he has developed more problem and was admitted to hospital on 3 occasions. He was admitted to hospital on 3 occasions with cough and purulent sputum. يبقى عندي البيشنت في long history of chest infection since almost birth. On the first 2 occasions, Haemophilus influenza was grown on culture of the sputum. On the last occasion 2 months ago, Pseudomonas aeruginosa was isolated from the sputum at the time of admission to hospital. الفاميلي history, there is no family history of any chest disease. نحب نعمل كومنت هنا. هل الابسنس اوف فاميلي هيستوري لشيست ديزيز هنا ده معناه ان الحاله دي كان نوت بي هيريديتري؟ لا، لسبب بسيط جدا، ان لو الديزيز اللي بنتكلم عنه اوتوسومال ريسيسيف فممكن يكون نوت ابارنت في البريفيوس جنريشن، لانه كانوا موجودين هيتيروزايكوتس افكتد، وبالتالي مش هيكون فيهم مانيفست ديزيز، ورغم كده الديزيز موجود. فالنقطة دي مهمة جدا ننتبه لها. The absence of history in the family does not exclude the hereditary disease لو كان الترانسميشن طبعا autosomal recessive. الفيزيكال examination, on examination he is thin, weighing 48 kg, and the height is about 1.6 meter, 160 centimeter يعني. الشيست examination, few inspiratory crackles over the upper zone of both lungs. الكارديوفاسكولار and abdominal examination is normal. الشيست اكس راي دي اللي شايفينه قدامنا ديت الفايندنج اللي عندنا هيستوري، باست هيستوري، فاميلي هيستوري، الاكزامينيشن ايه اللي اتوجد فيه، والاكس راي اللي اتعملت شفناها.
طبعا هنا هيبقى الأسئلة الأساسية اللي بتبقى مطروحة في أي حالة، سواء كانت في examination أو كانت في real life مريض بتقابله، دايما في أسئلة أساسية لابد إنك تطرحها على نفسك وتلاقي لها إجابة. What is the most likely diagnosis؟ لأن هيتبني على الدياجنوزيس البروجنوزيس والتريتمنت، ده أساسي. What are the next best diagnostic tests؟ ايه الحاجات اللي هتعملها عشان تبروف or disprove your diagnosis؟ وبعدين what is the best initial treatment؟ ده very logic set of questions. في كل حالة احنا مطالبين ان احنا نعرفها عشان نقدر نعمل البروبر مانجمنت للمريض. هنا انا بدعو ان تتوقف عن المشاهدة. احنا عرضنا حالة بالفيزيكال اكزام بتاعها بالاكس راي، حاول تعمل دايجنوزيس كبروفيشنال دايجنوزيس، سجله في الكومنت، وبعد كده قارنه باللي هنتكلم عليه في الدسكشن بتاعت الحالة، وشوف هل قد ايه انت كنت قريب منه او بعيد عنه وايه السبب. وده هيساعد ان الاكوريسي اوف يور دايجنوستيك ابيليتي تتحسن مع الوقت. فدي دعوة للتفكير. write your provisional diagnosis in the comment. هنا هنتنقل للجزء الثاني من المحاضرة، اللي أنا الحقيقة أنا بحب دايما إن أنا أكرره في كل المحاضرات دي، على أساس يبقى نهج ثابت لكل اللي بيعمل دايجنوزيس بيطبقه حتى بدون تفكير. بالتكرار بيكون سهل جدا إنه يتطبق، وفي نفس الوقت nothing can be missed في الحالة اللي قدامك. إيه المعتاد عادي؟ زي إن دايما لازم في presenting complaint أو abnormality. وقبل كده فرقنا ما بينهم وقلنا الابنورماليتي ممكن يكون اسيمتوماتيك بيشنت، وجدت انت حاجه ابنورمال في الاكس راي، في البلاد كيمستري، في الكدني بروفايل، في الهيباتيك بروفايل. بتكون دي النقطه اللي انت دايما بتبتدي منها. هيعقب ده بنعمل اللي بنقول عليه دكتورز انتربريتيشن. ايه تفسيرك انت للكومبلينت دي او الابنورماليتي الموجوده؟ ايه الميديكال تيرم اللي يعبر عنها؟ بيترتب الخطوه اللي بعد كده اننا بنعمل الفيزيكال اكزامينيشن، وطبعا دايركتد في الاتجاه اللي احنا توقعنا ان الكومبلينت او الابنورماليتي بتشير اليه. ناتج الفيزيكال اكزامينيشن هيكون في مور داتا، اعمل لها مور انتربريتيشن، وبعدين الخطوه اللي بعد كده الاساسيه نحدد ايه الديزيز سيستم. هل المشكله اللي انا بواجهها دي مع المريض هل هي ريسبيراتور بروبلم، هل هي كارديوفاسكولار، هل هي هيباتوبيلياري، هل هي سي ان اس بروبلم؟ دي خطوه اساسيه في بعض احيان ما بتكونش واضحه، لازم استوضحها. في حاله زي النهارده ما فيش مشكله كبيره، من الكلام كله بيتكلم على ريسبيراتوري ديزيز، لكن انا بتكلم ان جنرال او تو بروسيد. حددت الديزيز سيستم، فلازم بقول ايه الاندرلاينج باثوفيسيولوجي، بناء عن ايه؟ بناء عن السيمتومز وعن الفايندنج في الفيزيكال اكزامينيشن، و التفسير بتاعي او الانتربريتيشن بتاعي اللي انا عملته على الاثنين دول، ومنه بتنقل منه للبوسيبل اتيولوجي، وبعدين هنعمل من ده كله الناتج بتاعنا بروفيجنال دايجنوزيس، عباره عن نوع من التشخيص المبدئي. التشخيص المبدئي ده محتاج ان هو يدعم، يثبت بانفستيجيشنز تحدد، قد تأكده عشان يبقى فاينل دايجنوزيس، أو قد تنفيه وتديني احتمال تاني النظر alternative diagnosis. وده اللي بنعمله في الخطوة الجاية. البروفيجنال دايجنوزيس بيتبعه investigations، الغرض منها to prove or disprove my provisional diagnosis. ده اللي هينعكس على البروفيجنال دايجنوزيس اللي بالتالي هيتحول معايا الفاينل دايجنوزيس، وده الأساس اللي بناء عليه هقدر أحدد إيه التريتمنت اللي أنا هعملها، واقدر اقول للمريض ايه البروجنوزس المتوقع للحاله دي. ده الجنرال ابروتش تو اني كيس. هنبتدي نعمل ابلكيشن لده في حاله اليوم، ونشوف ازاي هنطبقه ونستفيد منه. ده الابلكيشن بتاعنا في الحاله ديت هيكون كالاتي. اللي بنقول عليه diagnostic reasoning، نوع من التفكير المنطقي في محاولة interpretation للسيمتومز، للساينس، للانفستيجيشنز المتوفر منها عشان اعمل بروفيجنال دايجنوستس. هنبتدي ب
البريزنت كومبلين. مشكله المريض ده ايه؟ ستريت فورورد، ريبيتد شيست انفكشن، ريبيتد اتاكس. اخرهم كان من شهرين اتنين اتعمل كلشر، السبيوتام كلشر طلع سيودوموناس ايريجينوزا. البيشنت افتر 2 مانثس ستيل كافينج وفي سبيوتام، ولما عملنا النظر كلشر ستيل بريزيستنت سيودوموناس انفكشن. خلاصتي ايه؟ ايه الانتربريتيشن بتاعي لده؟ لو انا ترجمت ده لميديكال تيرم اقول عليه ايه؟ دي كرونيك شيست انفكشن، ديت اساسا كرونيك شيست انفكشن، ودي بيكون تحتيها ديفرنشال دايجنوزس. في حاجات معروفه لما اقول كرونيك شيست انفكشن بتكلم على واحده من اللي جايين دول: برونكايكسس، او اللي هو بقول عليه التمدد الشعبي، بالمونري تي بي، تضرر الرئوي، لانج ابسس، خراج في الرئه، او امبايما. مع ملاحظه لو جيت طبقت ده في الحاله اللي قدامنا ديت هلاقي الامبايما انا بستبعدها مبدئيا لسبب: عاده الامبايما بيكون معاها دراي irritating كاف، ممكن يكون في شيست بين او لا، لكن ما بيكونش معاها برودكتيف كاف بالصوره اللي موجوده في الحاله دي، وبالتالي اقدر مبدئيا اقدر استبعدها. يبقى انا بتكلم على احتمالات لكرونيك شيست انفكشن: برونكايكسس، بالمونري تي بي، او لانج ابسس. هبتدي افرق ما بينهم من الخطوات اللي جايه. بنتقل للباست هيستوري، الاقي ايه الكلام فيه. Patient had problem with cough and sputum production in the first 2 years of life and was labeled as bronchitic. Over the next 14 years, he was often chesty and had spent 4 to 5 weeks a year away from school. لا ده المريض ده عنده مشكلة من أول الولادة، من أول سنتين وعنده مشكلة فيها كاف وفيها سبيوتم برودكشن، وبعد كده استمرت المسألة لمدة ال 14 سنة اللي وراهم، وكانت سو سيفير وسو ريكارنت لدرجه ان كانت بتخليه كل سنه ينقطع عن الدراسه من 4 ل5 اسابيع. ده بيأكد حاجه مهمه، هي كرونيك بروبلم، لكن كونها ابتدت في فيرست 2 years of life يشير الى hereditary cause او congenital cause، شيء بادي من almost since birth. ايه الديفرنشال دايجنوز بتاعي اللي انا اتكلمت عنه في الخطوه اللي سابقه؟ هل ده ممكن يفيدني ان انا استبعد حاجه واكد حاجه؟ انا قلت ايه؟ برونكايكسس، او pulmonary تي بي، او لانج ابسس. هنا انا ابتديت اقول ان ده كويري hereditary cause of chronic chest infection. دايما لما بقول كويري بقول في possibility وان كانت قويه الى حد ما. طيب ايه اللي في المجموعه دي اللي ممكن يكون hereditary؟ هل البلمونري تي بي hereditary problem؟ لا، ده acquired disease وبالتالي اقدر استبعده. طيب هل اللنج ابسس hereditary problem؟ برضه لا، ده acquired condition، يبقى اذا اقدر استبعده. فاضل عند البرونكايكسس. هل البرونكايكسس ممكن يكون هيريديتي بروبلم؟ يس. انا عندي very famous disease cystic fibrosis is actually presenting as a bronchiectasis and it can be as early as a few years early in life. ده واحد. في طبعا حاجات تانية منها الجاما جلوبولينيميا اللي هي عبارة عن ديكريس في الجاما جلوبلين وبتبقى فيه شيست انفكشن. في حاجة تانية الموتايل سيليا سندروم، ده برضو من الحاجات الهيريديتري اللي ممكن تبريزنت بشيست انفكشن. يبقى إذا أنا بتكلم دلوقتي على هيريديتري كوز لحالة برونكايكسس. نكمل بعد كده ايه الفايندنج اللي احنا لقيناها. في حاجة تانية مهمة قبل ما ننتقل للفيزيكال فايندنج اللي هي الباست هيستوري. موجود فيها لسه ان الفيرست تو اوكيجنز هيموفيلس انفلونزا was grown out on the culture of the sputum. On the last occasion 2 months previously, Pseudomonas aeruginosa was isolated from the sputum at the time of admission to hospital. التفسير لده ايه؟ عندي فيه worsening and persistent bacterial infection. وده فيري كاركترستيك للسيستيك فايبروزس، انه بيبتدي
باليوجوال اورجانيزم زي الهيموفيلوس انفلونزا. ليتر اون ان لايف البيشنت ديفلوب المور سيفير انفكشن مع السودوموناس ايروجينوزا. ابتديت كده اتجه اكتر ان اقول دي ممكن تكون سيستيك فايبروزس. الفيزيكال اكزامينيشن ايه اللي لقيناه؟ في حاجه، البيشنت is thin and weighing 48 كي جي والهايت 160 سنتيمتر. حسبنا هنا البي ام اي طلعت 17. معروف انا بقسم البودي ويت على مربع الهايت المتر. 17 النورمال فروم 18 تو 25. اقل من 18 انا بتكلم على لو بي ام اي او بودي ماس اندكس. البوسيبل كوز هنا قد يكون كرونيك انفكشن زي اللي عنده كرونيك برونكيكسيس. الحاجه الثانيه اللي قد تضاف اليه مال ابزوربشن. الاثنين دول ممكن يعملوا سورت اوف مال نيوتريشن، وبالتالي البيشنت يبقى عنده لو بي ام اي. لو انا بتكلم على سيستيك فايبروزس، معروف ان بيكون في ديفيشنسي في البنكرياتيك اكسوكراين سكريشن الدايجستيف انزيمز، وبيصاحبه ديجري اوف مال ابزوربشن، وده ممكن يفسر لي اللو بي ام اي في الحاله دي. نيجي للشيست اكزامينيشن. الفايندنج كانت عباره عن ايه؟ few inspiratory crackles over the upper zones of both lungs. الكريبيتيشنز او الكراكلز الموجوده على الابر لوبس على الايبكس. المعتاد في الاوردينري برونكيكسس ان بيكون الفايندنج بتاع الكراكلز او الكريبيتيشنز على اللور لون على اللور زونز. كونه يكون على الابيكال بارت، يعني ايبيكال برونكيكسس، دي في حد ذاتها كساين فيها لها ديفرنشال دايجنوزس لابد ان نتعرض له، وده هيساعدنا ان احنا نوصل للبروفيشنال دايجنوزس في الحاله دي. ايه الحاجات اللي تعمل ابر لوب برونكيكسس ويبقى بريزنت بالصوره دي؟ عندي السيستيك فايبروزس واحد كان بريزنت ان ذيس واي. البلمونري تي بي بيبقى فيه ابيكال ليجن، بس هنا مستبعد لسببين. الاول احنا قلنا احنا بنتكلم في الغالب عن هيريديتري كونديشن. السبب الثاني ان عاده البلمونري تي بي بيكون يونيلاترال، ما بيكونش بايلاترال برونكيكسس ككومبليكيشن. الحاجه الثالثه اللي ممكن تكون موجوده الالرجيك برونكو بالمونري اسبرجلوزس. ده عاده البيشنت فيه بيكون بريزنتنج ويز برونكيال ازمه، وان كان في بعض حالات من السيستيك فايبروزس ممكن يبقى كومبليكيتد بالرجيك برونكو بالمونري اسبرجلوزس، فالبوسيبيليتي ستيل موجوده. يبقى مبدئيا دلوقتي انا اقدر استبعد البلمونري تي بي للسببين اللي قلتهم. الالرجيك برونكو بالمونري اسبرجلوزس الموست بروميننت عندي من الهيستوري ومن الفايندنج بتاعتي ان انا بتكلم على سيستيك فايبروزس. نيجي للشيست اكس راي. في ريبورت عندنا الاكس راي اللي شفناها، الراديولوجيست ادى الريبورت بتاعه فقال ايه اللي موجود فيها. abnormal shadowing throughout both lungs, more marked in both upper lobes with some ring shadows and tubular shadows representing thickened bronchial walls compatible with diagnosis of bronchiectasis. ده بيأكد شكنا اللي قلناه اللي اتبنى على الهيستوري وعلى الفيزيكال اكزامينيشن ان دي حاله برونكيكسس. اضاف هنا الراديولوجيست حاجه تانية ان البلمونري ارتريز ار بروميننت سجستنج ديجري اوف بالمونري هايبرتنشن، وده بيؤكد اللي قلناه ان ديت كرونيك كونديشن لان البلمونري هايبرتنشن تيك تايم تو ديفلوب. Distribution of is typical of that found in cystic fibrosis, where the changes are most evident in the upper lobes. Very characteristic في cystic fibrosis البرونكيكسس يكون في الابر لوبس. دي الاكس رايات لو رجعنا الكلام ده عليها عندي فيه راوندد شادوز موجوده most of the lung، لكن very prominent في الابر لوبز سبيشالي. يعني عندي في الرايت سايد اهوت ادي واحد ادي اثنين والماركت في الليفت ايبكس. الحاجه الثانيه البروميننت بالمونري ارتري سجستيف اوف بالمونري هايبرتنشن. طبعا الخطوه المعتاده اللي دايما بنقولها ايدنتيفاي ديزيز سيستم، ما عنديش مشكله كتير هنا، هي الحاله جايه اساسا بيقول لي كرونيك شيست انفكشن، فديفينتلي انا بتعامل مع مشكله في الريسبيراتوري سيستم. طيب ايه الموست لايكلي دايجنوزس؟
البروفيجنال دايجنوزيس بتاعي هنا عباره عن كرونيك شيست انفكشن كومبليكيتنج ايه؟ سيستيك فايبروزس. وات ار ذا بيست نيكست دايجنوستيك تيست؟ ايه الاختبارات اللي انا المفروض اعملها؟ عاده انا قلت حاجتين لابد بتحرك في الاتجاهين دول. كرونيك شيست انفكشن، طب هثبتها ازاي؟ السيستيك فايبروزس هعمل الدايجنوز بتاعه ازاي؟ بالنسبه للشيست انفكشن طبعا يبقى عاوز سبيوتام كلشر، ودي دان اوريدي زي ما جه في الهيستوري. طيب بالنسبه للسيستيك فايبروزس الدايجنوستيك تيست بتاعه السويت الكترولايت تيستنج measuring of chloride concentration. This is the test routinely performed. النورمال رينج من اقل من 30 ملي مول بالليتر with borderline cases at 30 to 60. طبعا لو more than 60 ده diagnostic بالنسبه له. طبعا السيستيك فايبروزس ده عباره عن autosomal recessive disease بيبقى فيه جينيتك ديفكت في السيل ريسبتور اللي بنقول عليه سيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس ريجوليتور. ناتجه عن ده ان بيحصل لوس اوف كلورايد في السكريشنز، بتبقى بالتالي بتميل ان يحصل سورت اوف ديهايدريشن ودراينس للسكريشن، وده اللي بيدينا كومبليكيشن زي البرونكيكسس في الحالات دي. طبعا التست الثاني اللي ممكن يتعمل الجينوتايبنج عشان احدد الميوتيشن انه ذا موست كومن باثوجينيك سيستيك فايبروزس ترانس ممبرين ريجوليتور فيريانت عباره عن حاجه بقول عليه الاف 508. يبقى هنا عشان اقول ده سيستيك فايبروزس بحتاج السويت الكترولايت تيستنج فور كلورايد، وعشان احدد الميوتيشن الموجوده بنعمل جينوتايبنج. طيب عملنا ايه التريتمنت اللي هنحتاجها في حاله زي كده؟ essentially انا بتعامل مع حاله برونكيكسس. التريتمنت بتاعته عباره عن نمبر 1 الفيزيوثيرابي. ليه؟ لان عاده في البرونكيكسس في سورت اوف ستيجز واكيوميليشن اوف ذا سكريشن في البرونكال تري مع الدايلاتيشن، وبالتالي بنحتاج ان نعمل ريموفال للسكريشن دي، فلازم فيزيوثيرابي. patient education how to perform regular daily physiotherapy to assist the drainage of excess bronchial secretion. بعلم المريض انه هيعمل بيستعين بالجرافيتي الحقيقه. patient should lie in a position in which the loop to be drained is uppermost. Deep breathing followed by forced expiratory maneuver اللي بيقولوا عليه الاكتيف سايكل اوف بريزنج تكنيك help to remove secretion and in the dilated bronchi toward the trachea from which they can be cleared by vigorous coughing. قول للمريض خد نفس عميق جدا وبعدين خرجه بشده forceful expiration، وهو بيخلي بيكون في بوزيشن بيبقى فيه الافكتد دايليتد برونكاي في الابر موست. تاثير الجرافيتي بيخلي السكريشن تتحرك للنورمال برونكال تري وبالتالي تبقى كافد اوت. في ديفايسز ممكن تساعد في ده اللي بنقول عليه ديفايس تو انكريز الاير واي بريشر. ممكن تكون ده كونستانت انكريز والبوزيتيف اكسبيراتوري بريشر ماسك، او يكون اوسيلاتوري يعني متردد ما هوش مستمر بقول عليه الفلاتر فالف. ايد السبيوتم كليرانس ان سام بيشنت. الفيزيوثيرابي بيبقى عاده من 5 ل 10 دقائق مرتين يوميا، في اكسستربيشن ممكن يكون اكتر من كده. طبعا محتاجه انتوبيوتيك ديبندنج على الميكروبيولوجيكال سنسيتيفيتي كالتشر سنسيتيفيتي. لو سودوموناس زي اللي احنا عندنا الحاله ديت يبقى بندي في الغالب ممكن ندي اورال سيبروفلوكساسين من 500 to 750 ملي جرام توايس ديلي، او انترافينوس بيبراسيلين تازوباكتام كومبينيشن، او السيفتازيديم اي في. في نيبولايز ثيرابي سبيسيفيك اور اولموست سبيسيفيك للسيستيك فايبروزس. الاول منهم اللي هو ريكومبيننت هيومن دي ان ايز الار اتش دي ان ايز ثيرابي work by lysing البكتيريال دي ان اي and reducing the sputum viscosity. It is advised for routine treatment from early childhood regardless of the disease state، لان يبقى فيه very viscous sputum
بيكون السبيوتم فيري سيك. ده بيعمل نوع من اللايسيس للنيوكلياي بتاعت البكتيريا الموجودة، وبالتالي بيعمل سورت اوف سيننج للسبيوتم وبيسهل الاكسكريشن بتاعه. there is clear evidence of improvement في lung disease and may affect the survival also. النيبولايز الشرب الثاني لنفس الغرض ممكن يكون عبارة عن هايبرتونيك saline work as an osmotic agent to draw water to the cell surface and reduce sputum viscosity. قلنا ان جزء كبير ان بيبقى there is a sort of مع اللوس اوف كلورايد بيبقى فيه sort of dehydration في السكريشن، بتبقى فيري دراي. لو المريض خد هايبرتونيك سلاين، الهايبرتونيك سلاين اللي هو زي 3% او 7% سلاين، ده بيعمل وذرونج المور ووتر للسكريشن، بيخليها مور سن او سينر، وبالتالي كان بي اكسبكتوريتد. بنفس التاثير ممكن يكون انهيلد مانيتول. احنا عارفين المانيتول كاوزموتيك ايجنت برضه بيزود الووتر كونتنت اوف ذا سكريشن وانكريزنج الميوكوسيلري كليرنس. في دراج انتبيوتيك في الواقع هنا التاثير بتاعه كانتي انفلاماتوري في الحالات دي، اللي هو اللونج تيرم يوز اوف ازيثرومايسين. له صورت كمان تشينج اميونومودولاتري افكت. الديفكت زي ما قلنا عليه في السيستيك فايبروزس ترانس ممبرين كوندكتنس ريجوليتور، باختصار سي اف تي ار. في سيرابز مخصصه عشان تعمل كوركشن للمشكله دي في الترانسبورتر ده، او سورت اوف ريبليسمنت. فعندنا في وان دراج اللي هي الايفا كافاتور، ده سي اف تي ار بوتنشيتور act by improving the function of the CFTR. نقصد بيه طبعا الريسبتور او الشانل الموجوده. It is an oral treatment for the 5% of patient with the G551D variant. ده خاص بنوع معين من الجينيتك ميوتيشنز الموجوده، وواضح ان دي نسبه قليله. It causes sustained improvement في ال AFI and weight and normalization للسويت كلورايد ليفل. يبتدي اللوس اوف كلورايد في السويت بيبتدي يقل. معنى كده ان ايه الشانل اللي ابتدت ترجع للعمل النورمال بتاعها. طبعا دي خاصه ب او الدراج دي خاصه هنا بسبيسيفيك فيريانت او سبيسيفيك ميوتيشن موجوده. في عندنا كومباينيشن تاني، في كومباينيشن عباره عن كوريكتورز اند بوتنشيتورز. هنا بيبقى كومبينيشن من تو دراجز، حاجه اسمها لوما كافاتور مع حاجه اسمها مع الايفا كافاتور، تريتنج بيشنت ويز ذا مور كومن 508 فيريانت. دي الموست كومن فيريانت، وده افكتيف في التريتمنت بتاعتها. ده بيختم مناقشتنا لحاله الليله. تعرضنا فيها للدياجنوزس اند تريتمنت للمريض اللي هو في الواقع حاله سيستيك فايبروزس. أرجو أن الشرح يكون واضح. إذا وجدت أن الشرح كان مفيد لك، ما تنساش أنك تعمل لايكنج للمحاضرة وتعمل شيرنج لأذر كوليكس لتعم الفائدة إن شاء الله. إذا كنت ما اشتركتش في القناة لغاية الوقت الحالي، ما تنساش أنك بتشترك وتفعل زر الجرس، توصل لك بإذن الله تنبيهات لكل المحاضرات القادمة. شاكر اهتمامكم. أرجو أن نشوفكم على خير في المحاضرات القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.